نستعرف بهم. الجزائريين كاع غلطنا، كاع حنا كنغلطوا في العالم. مصر، تونس، تركيا وفيها الفساد، فهمت؟ فساد ما خطا حتى بلاد، ولكن الجزائريين الحاجة الزينة ما طبعوش، وقفوا رجال في الدين ديالهم. كيوصلوا لليهود ما طبعوش، فهمت؟ الدولة ديالهم ما طبعتش. donc حنا الدولة ديالنا غلطت، والواحد قال لك هو اللي يستعرف بالحق. قل الحق ولو كان على نفسك، قل الحق ولو كان مرا، والساكت عن الحق شيطان اخرس. صافي، قالها لنا ربي، قل الحق. حنا الدولة ديالنا من طبعت صافي، يعني خنزتها، وغادي يولي علينا داك الشيء كاع اللي دارته الدولة ديالها غادي يولي علينا بالمقلوب. من نهار طبعنا، الى لاحظتوا، كونوا مع الواقع، من نهار طبعنا مع اليهود وحنا اللور اللور، وحنا اللور اللور. البنية التحتيه، انا ما عندي ما ندير بالبنيه التحتيه. انا الا كان الشعب غادي يموت بالجوع وما يلقاش ما ياكل وتبني له العمارات وتبني له برج كذا وبرج كذا، ما عندي ما ندير بهم الا كان الشعب غادي يموت بالجوع.